ها ما قبضهم ربي ولاد الحرام. شوف قلت لكم من البلاد من بعد ما امنتوش. ها هو لوغار جديد، ها هذا لوغار بيقفلوا عليه. شوفوا يا عباد الله، شوف شوف هذا لوغار بنية تحتية. البلاد انباعت يا عباد الله، البلاد انباعت الاتراك وباعت الكوش لفرنسا. وعندك لوغار كي داير هذا بيفوت الخرق. ها شوف هيا يقول لك الحملة ضيعت. ها هو وين جديد. شو يا عباد الله، ها هو والله لم بيردموه. ها هو هذا الله يرحم بوك لوغار بيحوسوا يردموه ويفوت الخرق ويقول لك الحملة ضيعت. ها هم يروحوا تروحوا تصلوا صلاة الاستسقاء تاع تصب عليكم منه. يا خدموا خراكم هو الاول يا عباد الله، خدموا خراكم. كي تخدموا خراكم وتصب النو صلوا على رواحكم ما دير والو. ها هي وينك تقتلوا في عباد الله. شوف الاتراك يدوا في الدراهم والاكراد والسوريين يدوا في الدراهم والعرب عندك رانا نخلصوا. شو دراهمنا وراهم يروحوا. هذه.